لما على البحر المحيط وتترك سواقي لا تجد زما لمن شكا فأني حبيب الله يدها محمدا أبا القاسم الهادي لمن قد تنسكا أمين إله إلا أرش مركز سره به هام قلب لا أبد حتى تهتكا فملكته ذاتي وروحي ونفسها وآلي وأولادي ومن بيت مسكا ولست أرى في الكون شيئا أحبه سوى المصطفى المحمود فيك وعندك فوقت مدى في غير إنشاء مدحه وتذكاره لما أجوه الدار مدركا عليه صلاة الله ثم سلامه تضيء لنا الظلم وترفع مشتكى عليه صلاة الله ثم سلامه تزازيه أعدائي وبوسي والبكا عليه صلاة الله ثم سلامه وتولي على كل الملوك أبيدك عليه صلاة الله ثم سلامه تنيل المنى والتدل الأرض سرك عليه صلاة الله ثم سلامه تملكني التكاوين والأمر أمرك عليه صلاة الله ثم سلامه تورثني ما أنفت ممن تملك عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم وأنه لناوك بدلي أن المصطفى الدار مرشدي وما يكن أمر فذلك مسندي وغوث وغيث منجد ومكرم وما والي أفن ووكبي وسنددي بداوى بك أولى أرض ظلم وظلمة فأشرقت الأرض بطلعة أحمدي وهذا أوان الخير منك فإنه تلاتم أمواج الشر ممهدي فهل لك أن تسدي إلينا كرامة تهير أقول الكل يا خير منجدي فإن تلني منك الجميل فأهله وإن لم أكن أهلا فإنك مقصدي ومنك رسول الله نال خلافة أبو البشر الأسماء أبو كل مرشدي ومنك خليل والنجي وروحهم ونيل مقامات على كل سيدي كذا يشكر من قبلهم وسواهم ومنك سليمان هوى كل سددي ومنك أروم الفوز والفل والجدى على رغم أنف من بغيد وحسدي وإن مرادي أن أنال خلافة على وفق ما أهوى بجاه محمد بلا سبب مني مؤفا ومصطفى كبيرا بصيرا هاديا كل مرشدي وأقدل كل لا أولياء مرادهم بلا كلفة في كل غيب ومشهد وأدل إمام المهدي الختم مرشدا له كل وقت في مجال ومركد بذاتك يا ربي بسر صفاته ونورك يا ربي أبي كل مهتدي عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحاب الكرام وأحمد جعلت رجائي في الذي هو حاضري أبو القاسم الماهر دلالي وناصري بقبض وبسط لا أؤمل غيره ونعم سلاحي للعدو المكابر إذا هذا غيري أدة وأرمرما فحسبي رسول الله عن كل ناصري ألم يرفع عن أوروب الجزيرة بعدما هجوا فارسا تعالوا الورى بالأكاسر وتسب بالروم الكياسر أنها تسامى على أهل الأولى والمعاشر فصاروا ملوك الأرض والكل تحتهم وقد أرشدوا الأكيال فوق المنابر وفلوا شبات الماردين وزازوا حصونا وأركان البقات الجماهير ألم تدل الجيل فوق مراده بلا كلفة إذ جيته بالبشائر ألم ترسل الختم التجانية خاتما وآليته فوق الشيوخ الأكابر فهل لك في زل عبد دون تأهل منال فينسيه
عده بالخناصر فهل لك في برهام يا خير مرسل مساعدة في كل بطن وظاهر فهل لك فيه وهو أصغر خادم تسوده فوق الملوك الأواخر فهل لك فيه وهو عبد متيم أداء فيروي كل آت وصادر فأنت أمين الله خازن سره وأنت الذي أولاك كل ذخائر فإنك يا ياسين أجيب حشر المكفم الذي في الخلوب الدوائر فإنك يا خير الأنام محمد رجائي وسري في جميع المظاهر وأوليتني ما لست على لبعضه عليك صلاة الله يا خير حشيري عليك صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب أولي البصائر دعوت رسول الله مزأمن الكرب وسياني فيها ذاكم الشرق والغرب ولم يكن عند الخلق هام سواه ولم ينفع عن بعد ولم ينفع عن قرب فلم أرى حسنا ماني أن يقصدونه سوى ذل خير الخلق إذ جاءنا الرب فزازها أن كل كرب ونالنا منالا به قد قر عيني والقلب وشاد لنا مجدا تقاس دونه أكسر فرسه والقياسرة النجب ولا قروى أن المصطفى الكرم جوده به سعيد الكونان والأجم والأرب ولا قروى أن المصطفى الكرم جوده به نزل الفرقان والعلم والخزب به آدم قد تيب من بعد واشة ونال مقاما دونهم هندت الشب ويشكر إذ ناداه والبار زخير أتاه سلام بنا عن عليه الريب كذلك إبراهيم كان له خلة وموسى كلاما دونه العقل واللب كذلك روح الله عيسى وإنه ترفع للمولى وإن جاءنا نرب فيا ربي حولي بالأمين وراثة لهم كلهم بالمصطفى قضي النبو وتورثني يا ربي منك خلافة وعلما وجودا دون أمولي يصوب وتجعل مصري هذه منمئنة تسوس بلاد الله لم يمحها كرب وتدي بها أجناس خلقك كلها على رغم أنف من مناو ومن يسبو وتقدي إلهي ما أتاك مطالبا من الأبد إبراهيم ولياته الجلب وترزقه التكوين يا خير سيد ويذهب عني الهم والشق والعيب صلاة وتسليم عليهم سرمدا كذا الآل والأولاد والأهل والصاب هويت رسول الله داه المشفع لدى الحكيم من قصر الضلالة زازاء وقد شت شمل الكفر أمس ربوه يا بابا ونور لا حقيقا تشاشاء أعوذ برب لا أرش جل جلاله من نمسك ديننا حبله قد تقطع أعوذ برب الناس مالك سرهم من السلب أو للإداء تضاداء أعوذ برب الخلق والأمر أن أرى بعيني ركن الدين يوما تصدع وأسأل يا قيوم يا حي ربنا بأن تنصر الدين القويم الموسع بجاه رسول الله أحمد مقتفى بالقاسم الماء ضلالا مشيعا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بهذا العبد دارا تمتع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بهذا العبد يلفى متبعا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تسير العبد دارا مترعا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها كريما موسعا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها في فؤاد مقنعا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة أرادها بها متدرعا عليه صلاة الله ثم سلامه بها يرزق الأحباب حسنا ممنعا عليه صلاة الله ثم سلامه بها ندم من مل زلفيل شناعا عليه صلاة الله ثم سلامه بها سخير الجرماني إن هل مربعا عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلك نهج الأمين تدوعا وصل
جميع الماسكين بحبلية تحققه ما لم يكذب بربية وجوبي فيافين في المعارف لم ترم وقد قصر الأقداب عن درك شاوية بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله دها نبيية حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد والأكس في حال بغدية وقد علم الأقوام أني خديمه ووصل حبيبي الله يلفى بوصلية وما قلت قولي إشاد هم متبجها وما مسني سكر يغيب أقليا وإن خدودي للأنام سعادة فلم يشكى يوما مرأني وخطيا وما قلت هذا دون إذن وإنني لا أكتم سر لا يباه لغيري وذا كله منه بسيد مرسل عليه صلاة الله ولت لشانيا تنورته حتى تهيرت إنما جلال رسوله الله حير فكريا إفادته منه إليه محبة وسبحان ربي عند كروه تجليا ومن سر هذا أمت شوقا ومغرما أزيد استياقا حين زدت تدليا فمن لي بوصل للحبيب وليتني أجاوره في حالته تمنيا عليه صلاة الله ثم سلامه تساوي صلاة الذاكرين قبيليا عليه مع الآل الكرام وسبه ومن سلك نهج المحبة قبليا زمان رسول الله خير زماني وديبة خير الخلق خير مكاني فمن لي بكاس من أريس ورومة وشوقي إلى تلك البقاء دهاني وشوقي إلى وعد الأكيك وسلئه هماني منامي فالمنام جفاني وشوقي إلى وعد النقا وبقيه ولسرة الملسى إليه دعاني فهل تسمه الأيام يوم بأودة إليها فهاتي بقيتي وأماني وهل لي أن أكسر أتيك وتكتسي كذا قبة الخضراء روض جنانه وهل لي فلكن بخيرات تكل من يحجج بيت الله دون توانيه ودني لهم أرد الحبيب قيادتي وقشت بالبدهاء كل مباني عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تسجل أبد وسط جنانه عليه صلاة الله ثم سلامه تؤجل فتحه والمنى والتهانية عليه صلاة الله ثم سلامه تضيء جنانه أو تضيء مغانية عليه صلاة الله ثم سلامه تملكني تسريف كل معاني عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تنجينا بدون معاني عليه مع الآل الكرام وسبه صلاة وتسليم مرور زمانه حماية هذا العبد من كل هائم محبة خير الخلق ما والأكارم هو البار والليس الجسور شجاعة وجودا فخير الخلق بار المكارم هو الشمس والغيث المارئ هداية وبزا وبالحل غيث غير مداوم فساس جميع الأرب والأجم كلها فأما هداه اليوم كل الأقالم وشتت شمل المشركين وقد ألا بسدوته التوحيد دون مزاحم إماما كريما مصيفا ومقوما أديبا مهيبا مسنا للمساخم جميلا جليلا منفقا متوادئا ولم يكن فزا لا وليس بظالم وقد كان منصورا بروب فصابه بهدى وخلب الدان لا بصوارم فيا ليته قو والأبيد وصابه لندرك سراء من عدو وغاشم ويولي بين التوحيد حقا بسرعة ويوني ذوي الحاجات من كل رائم بجاه رسول الله ثم صحابه ويالو منار الدين فوق المعالم عليه صلاة الله ثم سلامه لكي لا يعيش العبد عيش البهائم عليه صلاة الله ثم سلامه ولشاوة في ذكر تسليم هاشم عليه صلاة الله ثم سلامه وقد هير المختار أبكار عالمي عليه صلاة الله ثم سلامه فلسرة تفنى لديها أوالم عليه صلاة الله ثم سلامه بها أرتقي له بأقصى سلالم عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل وصحاب البحور الخضارم لهنت بخير الخلق أقوى الوثائق ممالك أبناء البغاة الفواسق سلاح رسول الله وتحصني وخيلي ورجلي فوسر الحقائق هما عندي يري
كل ضنك وفتنة وزازها أنهاء كل باغ وفاسق وساق رجال الخير إذ يكسدونها وألهم صابي ذوق كل الرقائق علي خديمي خزين سر كاتبي بتزيين مرهي قد على كل فائق فإن مده للآمن طريقة لإدراك فيد دونه كل سابق فإن رسول الله وهو مساعد محيط بسر الله رب الخلائق ومن باره لإساب أمسيت غاربا على وفق ما يرجون من فضل خالق عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أروي زما كل وامك عليه صلاة الله ثم سلامه وينسخ نجل ختم كل درائك عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها تسك الملوك الهدائك عليه صلاة الله ثم سلامه تزين صدور الدار بيد المهارك عليه مع الآل الكرام وسبه بهور الندى أسد الوغى والمدائك يهيج أبكاري لمره المزمل غرامي وشوكي للجمال المكمل دعني جمال المصطفى فأجبته بدمع كوبل من فؤاد مقتل أراني أحب الأرب وصاب جملة وألم وأنصار لحب المزمل ولا سيما الشيخين ثم خليفة يكن أبا أمر وسن والمبجل كذلك من حبه حبي لطيبة وأم القرى البدها على كل منزل كذلك من حبه حبي تلاوة مقالي وحالي حب أفضل مرسل كذلك من حبه حب مديحه وأسمائه أسماء خير مؤمل وحبي لآل الله أنصار دينه وبودي لمن أعاده في كل منهل فلست أحب دار شيئا سواه ولست أؤدي غير أداء موئلي لعلي أرى ما قد أحب مؤيدا بفضل كريم دونه كل مزل لعلي أرى أعداء ديني تفرقوا وصاروا جميعا تحت حجر مذلل وتخفق رايات الإله ودينه بكف فتى يدعو لدين محلل ألا يا رسول الله يا أفضل الورى لتسلي شؤوني لم أجد أنك معدلي فإني جار شائر الباب كادم وإنك بار الجود يا غوث مرملي فإن أبرق الأعداء يوما وأرأد فإني جار المصطفى المتفضل وإن شبت النيران للحرب إنني أرجيك أن الدهر عنها بمعزلي ومنك نور في الحشر والفزع الذي تشيب له الولدان وأرفع منزلي عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه قد أدوا كل أكمل كفيت سحابي في طريق أنا وكلهم بالجذب نال منع ولم يكن للأقطاب قبلي مثلما لذا العبد من فائد يروق سناء وأشكر ربي ليس سريا أكرا فأصغر أتباعي أنيل فناء وذلك منه بالرسول وسره بسرد له الأمدها هست لواء فإكسر هذا العبد حب محمد وكنزي أن أثني عليه سناء وذلك جيشي ودرئي ومغفري وإن مسني داء أجره دواء وزاد أتي دهري وصومي وهجتي وفيه صلاتي منه نلت جناء وذلك هرسي وبيئي وثروتي وألي وشربي منه نلت رواء فلم أرجو مخلوقا سوى البر سيدي محمد الماهي المنيل ولاءها وقد شد فقري واقترابي وفاقتي ولم أطمع من غير لها أداء عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أجني جنا وجداء عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها يؤتي الأمين هباء عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها لما الكباد أنا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ينال القلب منها جلاء عليه صلاة الله ثم سلامه لسومي وأمراضي تكون شفاء عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة الهادي تكون جزاء عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها روحي ينال جزاء عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه مصطفين صفاء
إن أذن الأقوام هم وأسنة فشمل همومي بالأمين مشتت لقد جاء خير الخلق والجلب شامل فأكسبت الدنيا فأشوا وقوتوا فقاد البرايا للهداية هسها وقد سمعوا القرآن يتلى وأنصتوا فأما هدى الهادي البسيطة كلها وسلسي فالنسر ساب وأسلت فأشرق نور الدين في كل مدن وسد عن الأوثان فرد موقت إليك رسول الله أشكو فإنتي قرون ما هو أنوار دين وأشمت عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها كل الورى لك أخبت عليك صلاة الله ثم سلامه تكون بعيشنا حيث القوم أسنت عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أبقى بربي أقنت عليك صلاة الله ثم سلامه وملك غير المسلمين مفتت عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وسابع للأباد شتت ما هو بكير لخلق حب سواه بقلب الذي أحياه سر سناه فلست أروم الوصل من غير حميد فدا أنك مبؤوبا سواه وهاه فإن جمالنا غير وجه محمد نفاه جمال المصطفى ومهاه هو الحسن والنور المبين فمنها لهرته بالحب نال منه هو الكل منه الكل حقا ولم أكن أجسم منني إذ قصدت ثناه فإياك والإرادة عن كل سورة إذا رمت من سر الوجود لقاه فصل وسم وشرب وكل وانكح وصل فما سمى غير المصطفى وهو له عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها والفال وسطه ما هو عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أجني ثمار هبه عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها دهري أنال رده عليه صلاة الله ثم سلامه أشم بها أرف اللقاء وشزه عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه قد ألوا بأوله نوال رسول الله أصبح واقفا علي متى أمسيت بالمدح واصفا فجود رسول الله بالبذل سائل وألفى على أبوابه الدار آكفا فإني راد شاكر القلب دائما ولم يغنني نائل عن الوصل عارفا ولست بآلنا أن أنال كرامة ولكن خير الخلق ساد الغدارفا فإني أتاني حبه قبل نشأتي صرفت تلد الحب فيه وتعرفا إذا هم أقرأني بميلا وتندمي أهم به هينا ووتا وآنفا وإن سهر الأوباد في درس حزبهم فحزبه يمي في سن البدر غارفا وسجل فيه الورق شوقا مرائيا نجوم السما ليلي وأزبل وكفا ولم أرى من أهل سبابة مثل من يعاني لما آنيت بل حسفا سفيري ودمئي يشفياني كلاهما وإني على ذا في جناني يقطفا فإذن بذل لذة بمرارة وألتز إن غيري يقاس المتالفا بيمن رسول الله كفي وملجئي ومن ساد من نعال الأدايا النفانفا عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب أنال الأوارفا صفا وقت هذا لا أبده نتخلص وفك من الأغيار والحب أخلصا وذاك بحبي للأمين وذكره وقد خجل الواشون ممن تربصا وقاية ربي أغنت الأبد سرمدا إلا جانبي ما أنكاد لم يتخلصا كذا هربه تكفي الإضافة ترهم بساحتهم سراء جزاء لمن أسى أراني منصورا بسر محمد عليه صلاة قد مخصصة عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم يوافيه مخلصا عليه صلاة الله ثم سلامه ينال عدوي منه دارا تنقصا عليه صلاة الله ثم سلامه أرد دارك إرداسي لمرهك بصبصا عليه صلاة الله ثم سلامه ملابس تقوى الله كي أتقمصا عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب ومن قد تخصصا على المصطفى المختار نور الأباده صلاة بها تمها جميع قبائه دارت فسادئ بالمدائه جالبا صلاه فإن المداح جلب المصالح وقد شاب فودئ في المجون ولم أزل أسير الهوى ما أشمت بلق المرى به ولم أر شيئا غير دواء محبة الأمين
ولو لم ترسخا في جوانه ومره له مزج البداءة قاصرا عن شاوي هل يرد بذر مدائه وما ثم مرجوء سوى فلخالق لذا الأبد إبراءه مع عين القبائه صلاة على المكتار من آل هاشم محمد الهادي المنير الأباده عليه صلاة الله ثم سلامه يكون الذي يسعى لدري كناده عليه صلاة الله ثم سلامه وتزيل هذا العبد كل المنائه عليه صلاة الله ثم سلامه وتؤيد أن الشؤم من كل باره عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وسابين كل قد ورائه فهلك أنت نهولنا والمؤسس محمد الماهي حبيب المقدس وناديه يا داها وأحمد أكبا وحشر يا هاد العباد المؤسس محمد محمود محمد حميد محمد المختار ماهي الأرندسي هو المصطفى المحبوب وهو مزمل المدثر ياسين على كل أقدس عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تنيل العبد كل تقدس عليه صلاة الله ثم سلامه وألبس قلب المصطفى كل ملمس عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصابين تزدري كل نرجس دمت مدها لهاشمي وقرشا قديما بقلبي نور أمداه رشا وذلك محمود المقام وإنه أماني مدى الأيام عن كل ما يشاء أما أنت نبي كل ظلم وظلمة وزازها أن اللي والهكد والقشا وأسرق بالأنوار قلبي وقلبي محمد شمس الدين من قد أدى القشا فإن أمي الأقوام يوما وأمرقوا فلقائد من نوره وسط الممشى يؤيدني في كل مشهد داشة أبو القاسم المفدال من أجل ما رشا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم تلين لنا العيشة عليه صلاة الله ثم سلامه تحلي كلامي والمحارق والنقشة عليه صلاة الله ثم سلامه أكون سواه لن أرجي ولن أخشى عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وسابين هربوا كل من قشى قدمت لا أترجاء قلبي ولا قروى بحب أمين الله في الجار والنجوى محمد عبد الله سيد خلقه فلم أرفع أن يؤمن إلى غيره شوى له آية تبقى مدى الدار بعدما تلاشى سواها أين زمن وسلوى كتاب كريم من كريم منزل عليك كريم من كرام على مسوى كتاب مجيد من مجيد ممجد عليك مجيدا عند ذي الأرش والماوى كتاب جليل من جليل منزل على قلب من يمه الضلال مع الأوى كتاب عظيم من عظيم منزل على أعظم الأرسال من لوسه التقوى كتاب من الله الجليل جلاله على المصطفى المختار من لا له شروى كتاب به شرع من الأرش نازل على خير مخلوق به يرفع البلوى عليك به حبل من الله واثقا ففيه نجاة من ضلال ومن إغوى فأشهد أن الله لا رب غيره وقد بلغ المختار وانزهت الأسوى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها كل العبادة قدوى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أرقى إلى الغاية القصوى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها تمها ذنوب الفتماوى عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه كسوقه به سوى رقيت بحب المصطفى كل شامخ من المجد يزري كل راس وراسخ بلا إنما هو أب الأمين كرامة وقد كنت مرداءنا وكل المشائخ ومن يتقل دهارا بحب محمد ينال كل ما يهوى من البرازخ وقد جاءني منه البشارة إنني بمرهي أزمو فوق كل الشوامخ وقد فرح كل الحروف لأنها تسد كل لن تله لناس وناسخ عليه صلاة الله ثم سلامه لنوي بها البيد وكل الفرسخ عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تري مصر كإيدا نواسخ عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها سيجياسا لسارخ عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه كركفو شرع ناسخ سلام على إهر وبير أرشه تهن كلامنا وهوى نقوسه وشارب خير لخلق سوات خلقه وأعظم ملك إنساس كل نفوسه وقد أفسح النطق الجمادات إنه لا أبدل مخلوق غزا بخميسه وقد بارئ في العلم أجم بسره ودعواه للرشد كل رئيسه
نفسه وقد سحقت أصحابه كل مجرم وقد أبقت ببير أريسه عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه قد سخوا بنفسه تكدرت الدنيا وزلزلت الأرض وغيرك رب المصطفى آدم مادو حسن مصطفى باب الإله بفله ينيل لنا بسطا به يرفع القبض هو البار ووال المصطفى الكرم جوده به فادت الأنوار واتسع الفيد وقد أنا منه أن يجود بنظرة فمسود ترجو غير داها ولا البيد وقد جاءنا منا رؤوفا بكلنا رحيما حريصنا حقه دار لنقد وقد بلغ المكتار أدى أمانة ونصحنا كلا وما سئد البعد وقد ساد سداء بحب نبينا وقد ذل بدء في سرائرهم بغد عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة النور في حسنها حيث ما نمد عليه صلاة الله ثم سلامه تجود لنا الأنواء والنبت والأرض عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب على الدين قد هدوا سواه بكير الخلق في خالد فوزا وقنت منه أسر والعلم والكنز إمام واحد في مشاهد داشة لدى عالم الأرواح قد أودها الرمز بل قال ما ملا حق قال تجليا ألست بربهم قول أنذر في الأزة وقال جميع الرسل ما قال مرشدي وكل نبي ثم من عرف الميزة فكان أمام للكل قائدا فمنه جميعا أما إلى الرسل قد يوزى عليه صلاة الله ثم سلامه أنال بها الألياء والرشد والفوز عليه صلاة الله ثم سلامه تزيل دخاء القلب والهمزة واللمزة عليه صلاة الله ثم سلامه تقيني شر السحر والضرب والوكزة عليه صلاة الله ثم سلامه تسخر لدهاري ولم ألك ذلكزة عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب قد أنلنا بهم إذا قليل صفا وقت وتم لي البسط ولم أرى لساب الأليل دوا قط وذاك لمن يهوى الأمين كرامة فما حبه إلا سعادة والكسط ومن جوده الكونان والأمر ثم ما تعالى وحب المصطفى رد من يسط رسول سوى في الغيب دار موحدا وما سمى من ينفي وتم له البسط وكان رسولان هنا آدم دينة وما أنفم الجد والغاو وما الخبط عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بعيد القبض ينسحب البسط عليه صلاة الله ثم سلامه وتالو صدوري ثم شكلي كذا النقد عليه صلاة الله ثم سلامه يزيد غرامي الشيب والكبر والشمد عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب في سوى الدين لن يقدو ذكرت رسول الله ذكرى تلذذ بشيء سواه دار لم أتلذذ وهل سمى غير المصطفى وجماله وهل سمى من عاد سواه ومنكد داريني يا سلم لهمي ووحشتي وقاسي مريرا وعين تلذذ داريني لتذكار الأمين فإنه مل القلب مالئنا وذكرك منفذي عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ألفا لوصلك كالذي عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أعلو على كل جبزي عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبنا آيان نور مكزي ذا أنت إلى وعد الحبيب المبهج محمد الماهد دلال المسرج بكازمة أحباب قلبي وسلئها وواد النقى مغنى الكريم المتوج فهل من الماء من بتلك وليتني وفيك يا ما أنا جهود دار منهجي وفي الذي لولا ما ذر شارق ولولا نور الشمس لم يتبلج نبي هوى ما لم ينله مقرب ولا في بيوت الله بالمتولج عليه صلاة الله ثم سلامه أعيش بها دهاري بغير مزعج عليه صلاة الله ثم سلامه فإني أسير له بدون تغنج عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة على طول المدى لم تنسج عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الفخم المهيب المبهج عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك
ذلك الأقن الأزج وأبلج عليه مع الآل الكرام وسبه ومن سلك في الدين أسن منهج غرامي دعاني للفريش وربه ودبت خير الخلق مد سوابه سلام على بئر علي ورومة ومن لبكاس من بداءة سابه سلام على زرقاء عين وقد سمت على الهور وشهوك لشيء وربه سلام على قبر الأمين وروضة تريك دي أن يدري كل بازق سلام على رؤود البقيء فإنني يودي سلامي كل آت وبالغ ما حبها حب القرى من كوادر فمال درزاء شموع البوازق وذلك من حب الحبيب فحبه متى يغزف في القلب أعظم دامج عليه صلاة الله ثم سلامه ويسبق قلب العبد من خير سابق عليه صلاة الله ثم سلامه وتستأصل الأعداء من كل زائق عليه صلاة الله ثم سلامه وأكساكس الأنوار من كل سابق عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وسبنا أنذروا كل بالغ شهدت ولا أول بالي أدي أنكث بأني على حبي لأحمد أمكث أحبك حبا لا يكيف أمره وكل الذي يهواك أو من يحدث فالتي يألقى المصطفى الكرم ليته على وجه دهري برؤية ينفس بحب رسول الله سادت أشيرتي ونسلي ومن يرى أزمامي وينكس بحب رسول الله تالو مدينتي على المدن والأمصار والخير يدس بحب رسول الله تالو منارتي منارات ملكنا أدى كدار ينكت عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تدي القور ساعة أجدس عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وسبع بالحديث تحدثوا على يا رسول الله يا أوسق الأورى ويا مصطفى الأكوان يا سيد الورى بسرك يا سر الإله ونوره وجاهك يا آسين أحمد مصطفى جزاك إله العرش يا خير مرسل وسيلته الأولية وأنت بها أولى دعوت بك المولى العلي جل شانه لكي يشوف البلوى ويهتف للبغيا هدى وجدا أمرا ونايا ورحمة وآفية الدارين الدنيا مع الأورى ويالو بي التوحيد والسنة التي أفاها ارتفاع الجهل في الجار والنجوى زائما يقود الناس أجهل طالب وقد بلغ سائل زبا أمة البلوى أزنت لما ألقى وربي كاشف لمي أقول بي واقتراب الهدى الأعلى لميت لدرك للتدارك ليتني أرى راية الإسلام تالو على الأولياء يقينا بأن المصطفى قال صادقا لا يدرك إيساء خير ساب على المسلى كفى كل من هذه الهنيفة دينه بأن يشفي القارن المزكفة بشرى لئن بدأ الإسلام في دور غربة أسانا نرى أمرا يديب له المايا متى جاء دين الحق أصبح دامغا فأدى قريبا وهو في الأدوة القصوى نسائل ربنا جل عزة ديننا وينمو أيضا جارة آخر الدنيا صلاة وتسليم عليه أرابها سريعا بجاهل مصطفى سند الأقوى عليه صلاة من سناها أرابها جميع الذي أهوى على وفق ما أوى فمن لي بتبليغ سلام إلى النقى فيا جسم ما أدنى ويا دم ما أدرى لمنت له سرد المدائه راجيا قبول سنائي والزيادة والحسنى كلامي وأنقى أسي ودرسي وللكي تهن لأمدائه هنيني إلى اللقيا رجوت من الممدوح فوزي بالتي تقصر عنها المادحون ولا قروى سلام على الهادي ببدء ومكتم سلام على المكتار إن من ولا شروى تيمم قلبي إنا وأمد زائنا وجسمي مع الأجسام أشتد بما ألقى ثنائي عليه يقوت قلبي فإنني حياتي على التهيام والشوق والذكرى قليل سوى من هبني لوداده جفاني جهارا فشكي إلى الأشقى ذكرت الذي من ذكره ووداده سفالي وتي والمدينة والبرها سلام وداد غير حب محمد عليه صلاتنا آخر الدار لن تمها غرام إلى غير الأمين سفاهة عليه صلاة كل وقت بهنايا شفاء صلاتي ما سلامي كلاهما عليه وأصحابهم الدولة الكبرى اللهم صل على سيدنا محمد على فاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر لك بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.